لا، ها هو ديالك. بغيتي تسافري لي هاد ال sachet؟ ما حشمتيش؟ ضحكتيني. انا اللي نتاع الله. راه ال casque مزير لي على وجهي، ناري ناري. صافي، هادي commande بوحدها. قول لي، كاين شي تيتيز ولا والو؟ كاين. خير وعلى خير ان شاء الله. دابا غادي 3 ديال العشيه. راكم عارفين لي انا عندي domaine اخر كنخدم فيه الصباح و domaine في العشيه، ومورا 9 8 العشية كنجيب شي دويره في عين الدير. في العشية كنخدم الخوت confirmation ديال les commandes، كنخدم confirmation ديال les commandes و كيسميو و livraison، وماشي اي livraison، livraison اثمنه طالعين. المهم خوت، خليكم مع الفيديو تشوفوا كيفاش كنخدم. السلام عليكم، بخير. عندي هذا taille، اكبر taille. قالت لك بغات، وبلاتي نسمع. اسماعيل غيدي لها جوج ديال les commandes وغترجع وحده، غتقيس وحده في ال noir وحده في الخزي. الخزينة لون حتى هي كيسحب لها الخزي باقي فيه تا هو. لا، الخزي ما بقاش. صافي، هادي commande بوحدها. صافي، غنصيفط لك غير واتساب ان شاء الله. ردي البال مع التليفون، حيت ان شاء الله من هنا واحد الساعة ولا نص ساعة نقدر نكون عندك. كيف ما كتشوفوا الخوت، دابا غندير جوج ديال les commandes. بسم الله، يا الله توكلوا على الله. هاد ال commande الاولى حدانا غير ب 3 كيلومتر فاصلة واحد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم لك الحمد لك الشكر يا رب. بسم الله. اسمح لي، voilà، هذا هو ال concept. دابا انا علاش كنخدم العشيه؟ العشية ما عندي ما يدار الخوت، ما عندي vraiment ما يدار. اش غنبقى ندير في الدار؟ شنو نمشي للبحر؟ نمشي نخسر فلوس؟ ما كاينلاش. اللهم نجمع شي بركة نديرو حتى حنا شي future ان شاء الله. هاد الفيديو غديرها بحياة livraison possible. راه كاين، انا ما كنديرش domaine واحد الخوت. الناس اللي كيعرفوني، انا راه je suis commercial، عندي page ديالي كنبيع داكشي ديال les bijoux l'acier inoxydable. غادي نخلي لكم page ديالي، وكنجيب سيكان Primark من فرنسا. OK، les packs كامل ديال الصنادل، بيجامات تما Primark كنجيبهم من فرنسا. وتقول لي علاش اسامة كتخدم livraison confirmation ديال les commandes مع ناس اخرين؟ راه كنخدم داكشي ديالي، كنوصل السلعة ديالي، كنوصل السلعة ديال الناس، كنخدم لهم confirmation ديال les commandes، كنتخلص من عندهم في confirmation ديال les commandes في livraison، و même temps كنتخلص في السلعة ديالي، livraison ديالي انا كنشدها ديالي انا. المهم قليل اللي غادي يفهم كيفاش ال plan. المهم خوت، ما كاين ما يدار في العشيه، اللهم تعمر وقتك بشي حاجة مفيدة اللي غادي تفيدك من هنا وقدام. حتى الا خرجتي كتلقى تحت منك شي حاجة باش ما تخسرش الفلوس ديال الصباح، فهمتوا؟ ايوا هذا ما هو هذا. يلا نطلقوا الموسيقى، موسيقى موسيقى، let's go everybody. اليوم الجو زوين، الجو سخون. البارح مشيت تبحرت في، كنت غنقول لكم البارح مشيت تبحرت في انستغرام، البارح مشيت تبحرت في بوزنيقه ودرت قهوة في الرباط. كتقول لي ما كتبارطاجيش معنا هادشي، ما صورتي والو. فعلا بعض المرات الانسان كيبغي يريح راسو، ولكن كنبارطاجي par انستغرام les stories. الا بغيتو تتبعوني راه دخلوا عندي انستغرام، سميتو اسامة غماري، كنعاودها اسامة غماري. كيكوايين. You're mine, yeah. And I'm in my own. السلام عليكم اختي، انا وصلت حدا مول الحرشه. شوفي، total عندك عندك 240 درهم. اه صافي، واخا. مرحبا لاله. voilà الخوت، هانتوما عرفتوا livraison بشحال كنخدمها. انا نلخص لكم، ما نعطيكمش الجواب. الا ضربتو غير ربعه ديال les commandes، خمسة ديال les commandes، راه تبارك الله راه salaire شهري هذا، راه ماشي تخرج به، راه تصرف به على عائلتك وتخرج به. انا ما نقولش لكم الثمن ولكن نتوما غتعرفوه. انا قلت لها 240 درهم، يعني l'ensemble بشحال داير؟ داير ب l'ensemble داير ب 200 درهم. صافي، عرفتوا الجواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ان شاء الله غادي نمشيو عند غزال la maison، جابت لي casque في لون اخر، ماشي مشكل. غنمشي ناخدو ومنها نوريكم les motos اللي عندها، وغنمشيو نسولو على واحد البياسه في الموتور خاصاني. ايوا هادشي اللي كاين الخوت. مورا الماتش ديال المغرب، دوري غيدبر عليها. شوف، اليوم خصها تربح المنتخب، غنلبس الراية ديال المغرب، غنلبسها بحال هكا هنا على ظهري كامل. اج مصيفطه ليا بنتها، بنتها، صافي شفتها من المرايه، داكشي فهمتو. وعليكم السلام، لاباس؟ بخير؟ ايوا. لا، ها هو ديالك. بغيتي تسافري ليا هاد ال sachet؟ ما حشمتيش؟ ها كنضحك معاك. هاك نشوف، صافي، ها هي la commande ديالك، شكرا. هنا محسوبين ياك؟ متاكده؟ ها وبلاتي نحسبهم. صافي، يلا بسلامه، bye bye، تهلاي في راسك. هانتوما كنحيدو دابا فلوسنا ونديرو لهم هكذا. المهم راه بنتها كنضحك معاها. يا بسم الله، hop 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 hop. فلوس الناس غادي يتحيدو، يدارو هنا. صافي، سهل، الحياة جميلة سهلة. تقول لي الحياة جميلة حيتاش عندك الموتور، انت عندك الموتور. غنقول لكم واحد القضية، الناس اللي كيعرفوني كنفيق مع 5 الصباح، راه ما كنبغيش نذكر هادشي، راه كنت كنليفري بيكالا واحد période، قسما بالله وربي شاهد عليا. وشنو سميت هذوك les roulettes؟ تا ما كنت ليفريت بهم، ولكن ليفريت بهم commande وحده باش ما نكذبش عليكم. هذوك les patates ولا les roulettes لا ما عرفتش كيقولوا لهم. واحد المرة وربي شاهد عليا، قسما بالله الا ليفريت la commande على رجلي، حيت كانت حدايا ولكن ما غنشدش الطاكسي، شديت الطاكسي ما غنتخلصش فيها. la commande كانت فيها 30 درهم livraison، كانت غير في سيدي مومن. نزلت على رجلي ليفريت وطلعت، رجعت للبلاصه اللي حنا فيها بلا ما نذكرها، راه الناس راه يعرفوها غير من الصورة. ليفريت على رجلي قسما بالله. واحد المرة عاوتاني ليفريت بيكالا، يعني اللي باغي يتقاتل راه غيتقاتل على راسو. سالينا. احنا وصلنا la maison عند غزال. voilà، اي اي، تبارك الله، les motos. هاي محبوبة الجماهير، شوف الفوج، محبوبة ديال الجماهير. شو دخلات، تبارك الله بزاف. ما شاء الله. ها هما les casques. يلا ناخذ هذاك ال casque ولا هذاك، جوج مزوانين. السلام عليكم خوت، جبت لكم واحد الهوته خطيرة خطيره. الناس ديال اليوتيوب، انستغرام، تيك توك، فيسبوك، اللي بغيتو، ابتداء من 50 درهم. تخيلوا، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذا المحل هذا ما يمكنش. شوفوا شوفوا تبارك الله، شوفوا ابتداء من 50 درهم. شوفوا هاد الدخلة بعدا، داك الشيء رومانسي. سي نبيل، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. الحمد لله. شوفوا تبارك الله les ensembles اللي عنده. شوف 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 شوف، ابتداء من 50 درهم، ياك ابا نبيل؟ تبارك الله ما شاء الله. خوت اللي خصاتو اي حاجه، نخلي لكم النمرة ديالي هنايا، النمرة ديال الواتساب، page انستغرام، اي حاجة خصاتكم تواصلوا معايا في هذه النمره، غادي توصلكم la commande حتى للدار. بالنسبة livraison gratuite في كازا، خارج كازا على حساب المدينة اللي انت فيها. مرحبا بكم كاملين. انا نخليكم مع les ensembles اللي كاينين على برا. شوفوا تبارك الله، اواخر الخوت. شوف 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 شوف، شوف. تبارك الله ما شاء الله. ها كنا كنتسناوه، شفتو تبارك الله، كنا كنتسناوه، مشينا دخلنا داك المحل، شفنا ال concept كيفاش داير. دابا غنشوفوا ال casque ان شاء الله كيفاش داير. عرفتي صوروا لي في فيديو، هربان بزاف على ال casque اللي عندي الاخر. نشوفوه دابا تبارك الله. اوب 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 اوب. hop là، qualité احسن من الاخر. شتو تبارك الله كيفاش كيجي الخوت. اوه خطير خطير خطير، واعر واعر بزاف. هذا خطير، هذا احسن من ال casque اللي كان عندي، اللي باقي عندي. راه ال casque مزير لي على وجهي، ناري ناري ناري. الله يحفظ شي عوينات. طاح لي ال casque يخ. شوف شوف شوف، ترى تجرح، يلا خديتو تجرح. الافتتاح الافتتاح ضروري. الافتتاح، والله الا افتتاح، والله الا يلا خديتو دابا هذا. بنادم خصو ضروري باش يقول تبارك الله. هاني المهم تحيد العوين هادي. انا شريت موطو، يلا شريتو. يلا نمشي للدار. نحيد نهز واحد الحاجة هو يطيح عليا باه تشرف. ناري راه بلا، سبحان الله. وحق الله الصبر صافي. ها كنلاحظها دابا، الموتور تا هو عاطي العين مع فلون الحمر، كدوز كلشي كيبقى يشوف، اقول تبارك الله صاحبي. خوت الا قلت لكم شكون عيط لي ما غتيقونيش. الوالد عجبو واحد المرة ضربت بيه دويره بموتور، صافي دابا غيبقى ديما يعيط لي. قال لي الو ولدي اسامة، قال لي فينك؟ قلت لي خدام. قال لي جي جي عندي جي. قلت لي الوالد انا راه بموتور ماشي بطوموبيل، حيت كان كيصحاب لي ما يعجبوش حال بموتور، حيت بغيت جيب بيه دويره عجبو الحال ولكن ما كيبينش الوالد. قال لي جي جي عندي جي. جي وصلني للدار، راني في ال parapharmacie اللي في حي محمدي. قلت له مرحبا السي، الله يودي نهار كبير هذا، زيد اليوم نخلعوك شوية. واخا الوالد ما كيتخلعش، الوالد لا جيت نخلعو يخلع الشي، والله تيخلي دار بويا. يلاه هو راه درويش الوالد، ولكن وقت المعقول معقول، وقت الضحك ضحك. الا ما كانش شارب الدواء يعلقك من رجليك. فينك السي مصطفى؟ مصطفى جيتي؟ على سلامتك، كي داير؟ هاني مزيان؟ لا لا حيد عليا. لا مالك؟ نحط لك هادي يا صاحبي، حط لك هادي باش ما يضربكش البرد دابا. خاصني نقرب لك حدا شي تروطوار دابا، مع انت طويل فيك متر وتسعين. هاج هاج، هاني بسم الله. نقربوا للوالد هنايا. اجي من هنا بابا. كيطيروا. دور، دور. دايرين. من هنا تجيك ساهله الشا. شحال الماطر، واو. بزاف ديال الماطر ياك، كيطيروا ياك، الله يهدينا. نسيت وقلت. مالك راه حيت صافي زعما حيت ولدك غادي يشميك. غنشد لك هذا بلاتي، ما تخافش بلاتي. يلا طلع شوية عليك، عندك ضرب رجلك بابا، راه les crash bars قاصحين. زيد زيد الحاج، قرب ليا ندير لك ال casque، نعطيك casque. لا ماشي. عارف انا ما يلبسوش، وكيقول لي انت لبس casque، هو ما يلبسوش وانا نلبس. ديما ال tension طالع. وزيد نهبطوه، مالو يخلعنا، نهبطوه الوليد ولا نزيدو نطلعوه؟ بابا. نعم. عندك 63 عام. 64. 64 ونص، تبارك الله. كتبان عندك غير 51 عام. نعم. كتبان عندك 51 واقفة. اللي كتبان عليا. وقول لي كاين شي تيتيز ولا والو؟ كاين. وين راك زمان مع راس هذيك. كاين تيتيز ديال المعقول. ناضي وين راك عاجبني. وعرض علينا شي نهار. ان شاء الله. غتفرج اليوم في القهوة ولا في الدار؟ ها؟ غتفرج اليوم في القهوة ولا في الدار؟ غادي نعرض عليكم مراكش. ان شاء الله. قول لي كاين سميتو اش كنسمي؟ نعم. غتفرج اليوم في الماتش في القهوة ولا في الدار؟ باريس لاعبين اليوم؟ مع 11. 11 الليل. مع من؟ دابا فلتي صاحبي جوج ماتشات في راسك. مع من؟ والله تنسيت على سميتها يا الله. انا تفرجت في النرويج والالمان. لا الالمان. بابا عرفتي الماتش اللي تلعب ربحنا فيه 1-0. نعم. الماتش اللي تلعب ربحنا فيه 1-0، المغاربة لعبوا واعرين اصاحبي. والناس كيتفرجوا ماتش رابحين واحد، جابوا ماتش نيل وانا فرحان. ما كنتفرج الماتش قديم اللي ربح المغرب. لا لا عرفتيني يا صاحبي واحد المرة. انا الوحيد اللي ناشط. دابا الماتش دابا ديال البرازيل. الناس حنا مقلقين خارجين التعادل وبابا فرحان تفرج واحد الماتش قديم. وكيسحب ليه البث المباشر، كيسحب ليه راه en direct. يقول لي غيجيب لي اخبار صاحبك. جاني message قال لي 1-1. صيفطتي في واتساب. لا قلت لهم 2-1، قال لي لا 1-1. ولكن ما جاوبونيش. شكون اللي جاوبني؟ وهو عمك. عمك ارسلت ليه 2-1، مرته برازيليه وولادو، ارسلت لهم قلت لهم 2-1. وعيط لي قال لي شنو 2-1 راه عندك؟ قال لي راه 1-1. الله ضحكتيني يا صاحبي وحق الله. وضحكتيني كتصيفط كاع اللي في الواتساب ربحنا وحنا راه جايبين التعادل مع البرازيل، هو كيتفرج في ماتش قديم. ميرت يقول لي مع كان كيتفرج معايا في الماتش ديال النرويج مع استراليا لما اظن في شي الياس. وجالس مسكين هو راه فيه الناس جالس كيتفرج. وقال لي ديدي كدير بحال هكا. مات البعلوك. قال لي كضرب يدك بحال هكا. فاش كيزقلو كضرب يدك. مات هذا الله يحفظه. امين. راه كبير الصغيور ولا كيدوي بالعربية مزيان في راسك. ترى قال لي هذيك الدار واحد الجملة بالعربية خلاني بقيت كنشوف منين جابها. الساعة مشى ناشط هاد المرة. ضحكتيني. انا اللي نفتح الله. والله تضحكتينا. شفتيني جمعت الكر بديت كنكسيري. ريح كير فيا تبارك الله. donc 7:30 ما شاء الله. ريح بابا نعطيك تسوق. التسير قال لي الصوت. مالك؟ راه انت اللي بليتينا، انت اللي شريتي موطور اول مرة. راه شريت الموتور انا قبل ما تزاد، لا يوسف ولا مجدول. كنا كدكا. كان عندي موتور ضرب. تعطيني موتور كسيري تقلبو نزرقو حلو يجي فوق منا الموتور. الله يحفظ.